السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة دايما. حضرتك عندك خشونة في الموتور، الصوت الموتور خشن، في صوت زي بيلي بايظ، فتابع معايا الشرح البسيط ده. عشان تنعم صوت الموتور يبقى اهم حاجة عمود القامة. عمود القامة اللي هو ده حضراتكم، العمود ده غالي مش رخيص، ده ثمنه 200 جنيه. والبليات فيه تعبانين زي ما شايفين حضراتكم، فيهم بوش او تويشه كده وفيهم خشونه في اللفه. فعشان تنعم المكنه دي يا اما تغير العمود ده كله يا اما تغير له بلي. فاحنا بنفضل نوفر للزبون وجبنا بليتين جداد ثمنهم 50 جنيه. البليه دي 6002 ده رقمها، والبليه الكبيره دي 6302 ده رقمها. وطبعا عشان تغيرهم في ناس بتروح للخراط، لا من غير خراط انت بتغيرهم بسهوله جدا. كل اللي عليك هتجيب كلابه زي كده او جفاشه او فخه زي ما بيقولوا اخواتنا العراقيين، وبتطرق على البليه دي لتحت. بتطلع معاك البليه دي او البربرين ده زي ما تسميه سميه، سميتها بليه سميتها بربرين، هو نفس الاسم او نفس الكلام. فبتطرق عليها بالوضع ده هتطلع معاك البليه الكبيره اللي هي 6302 ده رقمها. ادي شايفين حضراتكم البليه دي خشنه قوي مخشنه صوت الموتور. هنقلب الناحيه الثانيه هنحل او نفور البليه الثانيه الصغيره اللي هي رقمها 6002 للناس اللي تحب الارقام او تعرف الارقام. البليه الصغيره دي رقمها 6002 والبليه الكبيره 6302. وزي ما قلنا لحضراتكم دول مسؤولين عن النعومه في الموتور. بنطرق زي كده وبنغيرهم بايدنا بتطلع معانا البليه. وبعد كده بنجيب حته صنفره وبنمسك عمود القامة اللي هو الأصلي ده، بنصنفر الجزء ده وبننعم وبنخليه جديد زي وضع بلاده. بدل ما بنغيره ب 200 جنيه هنصرف عليه 50 جنيه وهنوفر 150 جنيه. ونفس الكلام العمود ده أصلي ما يتعوضش، وهو زي ما قلت لحضراتكم أساس نعومة الموتور. بعد ما صنفرنا بنصنفر الأجزاء دي بالوضع ده حته صنفره كده. وبعد كده بناخد حبه بنزين وبنشطف عمود القامه اللي هو ده من الرواسب والاتساخات والروايش اللي احنا عملناها. وبعد ما غسلناه بننشفه كده بحته قماشه. وبعد كده بنبدا بتكفيل البلي ده او البربرين. بنمسك البليه الصغيره دي وبنطرق عليها في النص، دي رقمها 6002. شايفين حضراتكم البليه ناعمه وبتلف زي العسل. وبعد كده بنجيب البليه الكبيره اللي هي رقمها 6302 او البربرين ده، نفس الكلام بنطرق عليه في النص لحد ما يساوي معانا عمود القامة بالوضع ده. وبعد كده بنجيب لقمة 17 نفس الكلام بنحطها في نص البلية او نص البربرين وبنطرق عليها لحد ما تنزل في المنيوم بتاعها او في مكانها للاخر كده اخر عمود القامة. طبعا عمود القامة ده ما فيهوش تكسيمة زي الموديل القديم، ده التكسيمة نازلة فيه هو، ما فيهوش الركبة بتاعت الموديل القديم. شايفين البليه ركبت ازاي والشحم اللي فيها حلو ازاي وناعمه ازاي حضراتكم. دلوقتي ان شاء الله عمود القامه خلص. كل اللي على حضرتك زي ما شايفين البلي منع اللقه وناعم. كل اللي على حضرتك اللي هتجيب الخزنه من عند الخراط لو انت خرطت لها صبابات او غيرت لها صبابات وبتركب عمود القامه بالوضع ده. شايفين الحلاوه بتاعت العمود بيلف ملهوش صوت. وبعد كده بتجيب الشاكوش حضرتك بتركبه بالوضع ده، وبتجيب البنز الطويل ناحية الكربيراتير اللي هو ده وبتركبه في المنيوم بتاعه بالوضع ده. بتقابل البنز وبتركبه كده بسهولة. وبعد كده بتجيب الشاكوش التاني وبتركبه وبتجيب البنز القصير ناحية الشكمان وبتلزه كده بمفك بيركب معاك بسهولة جدا وبتأكد عليه. وبعد كده بتجيب الوردة دي او الواشر ده وبتجيب المسمار ده او البرغي ده وبتربط على المسمار ده للاخر. طبعا ان احنا وفرنا للزبون كده 150 جنيه عشان شايفين ان الدنيا تعبانه مع الناس كلها. فقدام حضرتك انت خلصت عمود القامه ووفرت 150 جنيه. فلو عجبك الفيديو ده يا ريت تشترك في القناه لو انت لسه ما اشتركتش وتفعل لنا زر الجرس، ويا ريت ما تبخلوش علينا باللايك.